أهلنا في الخليل بعد أن عروا 5 نساء من نسائنا، نقول لكم ونقول لكل أسودنا في الضفة، نقول لكم ابحثوا هناك، ابحثوا عن المجندات، ابحثوا عن المجندات، اطلقوا الرصاصات في رؤوسهن، ابحثوا عن المجندات واقتلوهن حيث ثقفتموهن، ابحثوا عن المجندات واطلقوا النار في جميع اجسادهن ثأرا لنسائنا وانتقاما لأعراضنا، فنحن قوم لا ننسى ثأرنا، نحن قوم لا ننسى دماءنا، نحن قوم لا نفرط بعرضنا، شاء من شاء وأبى من أبى، وكلنا يقين وكلنا ثقة برجالنا وأبطالنا في ضفتنا، في ضفة الرجال وفي ضفة الأبطال.